تحدي مع سامي مربوحه. تيقول لكم سامي مربوحه ما تبقاش تكذبوا على المشاهدين. سامي مربوحه عارف شكون فتح القناه، شكون اللي فتح لكم القناة بالضبط. اسمعوا، سامي مربوحه عارف شكون اللي فتح لكم القناة بالضبط، ومول الزيت تيقلب وباغي يعرف شكون اللي فتح لكم القناه. مول الزيت بغيت تعرف شكون اللي فتح القناه، سامي مربوحه عارف شكون هو فتح القناه. السلام عليكم اخواني اخواتي، ومرحبا بكم مرة اخرى في هذه الحلقة الجديدة اللي بحال العادة غنتلاقاو ونناقشوا الموجود كاين في مواقع التواصل الاجتماعي. في هذا الفيديو غنتكلم على عده نقاط، كما تنقولوا بزاف ديال النقاط. غنتكلم على القناة المليونيه، وغنتكلم بالضبط على الاخ ديال مولات القناة المليونيه اللي خرج فرشهم الفرشة كما تنقولوا ديال الغديد، شوها ولا فضيحة بقلاقل. اذا هذا الفيديو غنتكلم على القناة المليونيه، وغنتكلم على بعض النقاط اللي هي مهمة اللي خص الناس يعرفوها، المشاهدين يعرفوا الحقيقة ديالها. اذا بزاف ديال الناس لاحظوا مؤخرا بان القناة المليونيه في شرود تام، في شرود تام. اخواني اخواتي، القناة المليونيه كما تنقولوا اصبحت اسفل السافلين، كرهتوا ولا بغيتوا. وهذا شوف وهذا الشيء تنقولوه حنا متاكدين منه، وباقي تنقولوه ونعاود نقولها. لولا سمحوا لي، لولا القناة ديال سمير مربوحه والمشاهدين واللايفات اللي كنا تنديرو وزيد وزيد، والله ما كتغطلع هذيك القناة. الوقيته اللي ميكنا على اللايفات، ميكنا عليهم هبطوا. علاش؟ الناس عرفوا الحقيقة. هذه اول حاجة. بعض الناس يهضروا بزاف، خصني نقول لكم واحد النقطة اللي خصكم تعرفوها. هاد الحلايقي ملي تكلموا لي الناس الحلايقي الحلايقي الحلايقي، كنجمع لكم حلقة وكان تيعطيكم ما تاكلوا ميمي، كنتو خدامين بالحلايقي. الحلايقي ميك اسبوع حتى واحد ما بقى خدام، بقيتو جالسين تشوفوا في القناة المليونيه ومولات القناة المليونيه والاشهارات اللي هما دون المستوى. ودابا كملوها الطامة الكبرى، كملت بوحماره، حاشاكم الخوت. كما قلت لكم، اسمع هنا تتبان واحد المصداقية كبيرة ديال سمير مربوحه. واش عقلتوا باش قلت لكم بان السيد ولا هاد بوحماره، اش من سيد هاد بوحماره اللي هو دون المستوى؟ سمعوا، جلس من الخدمة، طلعات هاد مرتو هاد التعيسه، هادي تعيسه، سمعي نقول لك التعيسه، تفرشتو، شوهتيه، دلتيه في الدوار، دلتيه مع الناس اللي كان خدام معاهم، ما خليتو ما قلتو سنين. سمعوا، ما خليتو ما درتو. السعايه، عندكم من داك النعناع ولا الكيف، تتقولوا نتوما الكيف، ما خليتو ما درتو، ما بان فيكم حتى شي حاجة. ودابا طلعتوا تتكذبوا على المشاهدين وتتقولوا بانكم فلوسكم ما قصوهمش. بس صلحتوا الكوزينة، بس صلحتوا باش تساراو، باش بالمرض ديال ولادكم، بالشوهه ديالكم. قلبتي على خوك وقلبتي على عائلتك على ود ادسنس. احنا شوف واش غدير مع ادسنس. قالت لك بنتها عندها طموح باغا تشري دار، وحده لاصقت في الارض. شوفوا العائلة كي دايرة، شوفوا الحقيقة ديال العائلة كي دايرة. دابا حنا نهضروا بصفة عامة، شوفوا الحقيقة ديال العائلة كي دايرة من هنا الفوق. اخوان واخوات، غنهضر نيشان، اللي بغى يتفرج مرحبا، اللي ما بغاش يتفرج الله يعاونني يعاونو. نجيكم نيشان، وباقي تنقولها ونعاود نقولها بفخر، لولا القناة ديال سمير مربوحه اللي تيقولوا على الحلايقي ما كانش غتطلع ديك القناة، ما كانش غيعرفوهم بزاف ديال الناس، ما كانش غتولي مليونيه. باقي تنقول لكم التحدي، حيت اسمع طلعنا لكم، ما بغيتش نقول شي كلام ماشي هو، طلعنا لكم بزاف، بقينا كلنا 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 كلنا، ربما ظلمنا بزاف ديال الناس باش نقولوا ديك كلمة كلنا، ولكن عرفنا الحقيقة. حيت هاد كلنا، هاد الناس دايرين يد مع الخبثاء، دايرين يد مع واحد العصابة، اسمعوا في مواقع التواصل الاجتماعي. هاد العصابة هادي بلا سامي مربوحه ما تيقدروش يتحركوا. دابا انا ندير فيديو الاول الثاني، غيبقى عاوتاني نحل خدام، غنحبس، غيطفاو ما يبقاو ما يقولوا. حيت سامي مربوحه رقم صعيب عليكم. سامي مربوحه عارف راسو شنو تيدير. سامي مربوحه منتقد، ماشي يمسح الكابا. سامي مربوحه ما تيمشيش يمسح الكابا لشي واحد، ولا يبقى يدي الماء لشي واحد، ولا يبقى يقول لشي واحد ديرني في منتدى ولا غنجي عندك. داكشي ما عند سامي مربوحه. سامي مربوحه تيطلع تيدير فيديو وعارف راسو شنو تيقول. وخصكم تعرفوا واحد النقطة اللي خص كلشي يعرفها، ماشي انا اول واحد اتصل بمول القناة المليونيه. انا النهار اللي باش ندير فيديوهات. راه هو اللي اتصل بيا، عكس هذوك الناس اللي تيقول لك انا وانا، هما اللي ضربوا عناء الطريق ومشاو وداروا وداروا، ما طفروش، طفرتوه. سامي مربوحه رقم صعيب عليكم، لا داعي باش نتكلم في التفاهات، انا لا يهمني امركم، حيت بزاف ديال المواضيع كاينه نتكلم فيها، ولكن فقط باش نبينوا الحقيقة للناس وغنمشيو بحالنا مرور الكرام. انا تنقول لكم حيت هذا الموضوع اصبح تافه، موضوع اصبح تافه. ومرة اخرى تنقول، نعاود نقول، لولا القناة ديال سامي مربوحه والمشاهدين اللي سهروا الليالي والقنوات، تحياتي لهم اللي كانوا مجموعين، لا داعي لذكر الاسماء، اللي هما عندهم كرامة وعندهم وعندهم وعندهم، راه مبينين هذوك الناس، تحياتي لهم القنوات والمشاهدين اللي طلعتوا البعر على القناة الكبيرة. ها هي الحالة ديالها بلا بكم، شكون اللي داير بها؟ من شكون اللي تيدافع عن القناه؟ شكون اللي تنتقد هذه الفيديوهات؟ من اين هو الانتقاد؟ ما كاينش الانتقاد نهائيا، كاين الشوهه في شوهه في شوهه في شوهه، والحمد لله الحقائق تتبان نهار على نهار، ما كاينش شي كلمة قلنا ما طلعش، الحقيقة راه واضحة الحمد لله. اي حاجة قال لكم سمير بوحه طلعت حقيقية. اذا بزاف ديال الحوايج غنحاول نتكلم عليهم مستقبلا في هذا الاسبوع، ونتمنى سمعوا اي واحد، الله يسهل على اي واحد، عطله سعيدة للجميع. انا بعدا في عطله باش نجيكم نيشان، انا في عطله، ربما ندير فيديو، ربما ندير فيديو، نحاول باش الطرق بانني ندير فيديوهات معكم باش ما نحبش القناه. راكم شفتوا ما بقيتش ندير فيديوهات، رغم ان هذا الموضوع راه اصبح، حيت ما كلشي تفرش. هاد الناس اللي بقى كنتو تقول لهم كلنا فرشوهم اللي معاهم. ها هي هذه القناة ملي شكون اللي فرش؟ اخوها، ها هو خو طلع تيسعى بيطالي، ما خدام ما ردام، تيطلع الشورت حتى لهنا وتيطلع يصب الكوش. هذا راجل هذا؟ واش هذا الناس هذا واش هذا غيفتخروا به الناس؟ باش غنفتخر انا؟ باش انت مرته تقول كلام وهو تيقول كلام وفرحان، ما حشمتي ما استحيتي. شنو نقول لك؟ حسبي الله ونعم الوكيل. بوحماره والله الا تفرشتوا، انا امركم لا يهمني. انا اللي بقى فيا الحال بانني واحد النهار دعمتكم، واحد النهار درتكم في منتدى، واحد النهار وركت على هذه القناة حيت هي عارفاكم شو سوا، واخا هي دون المستوى حتى هي. المهم كلشي، شوف العائلة تفرشات. قبل ما ننسى واحد النقطة كان علي نقولها في الاول، هذا التحدي مع سمير بوحه. سمعي سمعي سمعت عيسى، سمعت بوحماره، تحدي دير كنديرها في الاول، ولكن ضروري ما نهز المقطع، ضروري ما نهز المقطع منه نقول عليكم ضروري في الاول الفيديو. باش تحدي مع سامي مربوحه، تيقول لكم سامي مربوحه ما تبقاش تكذبوا على المشاهدين. سامي مربوحه عارف شكون فتح القناه، شكون اللي فتح لكم القناة بالضبط. اسمعوا، سامي مربوحه عارف شكون اللي فتح لكم القناة بالضبط، ومول الزيت تيقلب وباغي يعرف شكون اللي فتح لكم القناه. مول الزيت بغيت تعرف شكون اللي فتح القناه، سامي مربوحه عارف شكون هو فتح القناه. ايه هما ما يقدروش يقولوا لكم، مرات يقولوا لك فتحنا حنا فتحنا، انا نقول لكم شكون اللي فتح القناه. مول الزيت ياك درتي عييتي، صيفطاتك اختك، صيفطات اختي يدور يدور وما لقيتيش، وانا عارفك باش كنتي تدور. وصلني الخبر، انا عمري ما قلت لكم هذا الكلام، انا تنقول لكم وصلني الخبر بانك تقلب شكون اللي فتح القناه، صيفطاتك اختك. سمير بوحه عارف شكون اللي فتح القناه، ولا عرفتي شكون فتح القناة غتصدم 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 واحد الصدمة اللي هي كبيره. وكيفاش باش فتحت القناة وشكون اللي حرر على ديك الوقيته في ديك القناة بالضبط. وزيد وزيد، حيت نتوما يا اسف عليكم ضيعنا وقتنا عليكم بزاف، دافعنا عليكم للاسف الشديد. ربما نخلي بين قوسين، واش يستاهلوا نتوما المشاهدين؟ واش يستاهلوا هاد الناس ندافعوا عليهم؟ واش هاد الناس يستاهلوا بان ضيعنا وقت معاهم؟ واش هاد الناس يستاهلوا بان المتتبعين والمشاهدين تسبوا بسببهم، ضربوا في الاعراض ديالهم والقنوات ضربات لهم القنوات. سمعوا الطامة الكبرى، ضربوا القنوات ديال عباد الله، ضربوا الاعراض ديال الناس، وزيد وزيد باسم القناة المليونيه. خوتي ما بقي باقي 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 ان شاء الله قريبا ان شاء الله غنتكلموا في هذا الموضوع بجدية. ربما اللايفات ما عندي كيفاش ندير لهم الصراحة، ولكن فيديو ضروري ندير معكم فيديوهات نبينوا الحقائق. واسمعوا نقول لكم واحد جوج كلمات. سمير بوحه، سمير بن بوحه، سمير لا يبالي، ما تنتفرج في حد. انا الحمد لله عايش حياتي دابا حاليا الحمد لله، الله يسهل لكم كامل اخوتي. شوف ماشي انا لي افتخار مني، الحمد لله داكشي اللي قسم الله. تنسالوا مع وليداتنا ونتلاقاو حدا الكلية، نتلاقاو حدا الكلية قريبا ان شاء الله. انا اليوم ما بغيتش نقول لكم فين انا واحد عرفتي شنو بوم بوم، ولكن نتلاقاو. تحياتي.